سحر المطر. في يوم ما جلست أتأمل وحيدا، فلم يصلني في أنسي سوى قطرة مطر سقتني بردا، وهي تضرب على وجهي كذلك تفعل عمدا، ثم تسللت إلى وحدة ابتسامة أصبحت لي سندا، تذكرني بسعادة عشتها وغابت عني اليوم قربا، تذكرني بشخص وأشخاص ثم يحضنون مخيلتي فردا، ذكريات مضت وأخرى قادمة ومستقبل مجهول يزيدك رعبا، تجلس لثانية حتى تستوعب تلك الآلام، فيمر عليك الوقت رعدا، فلا تجد لجلوسك راحة ولا لنومك استراحة، وتطلب بذلك نزع قلبك ودا، لا حاجة لقلب غاب عنه صاحبه أو خانق، فهو إما أن تطعنه أو ترميه بعدا، يستمر المطر في العطور وتتعطر الحياة في العطور، فتغيب عنها العطور ردا، يستمر المطر في النزول على ذلك الوجه فيريك رومانسية هادئة جدا، وتمد يدك إلى الماء لتأمل المياه حالما مترددا، تمشي فيها وربما تجري مع نفسك متفردا، تتعمق داخلك باحثا عن مصدر السعادة تلك، فلم تجد أحدا هناك في الداخل، تلك الظلمة الحالكة أظهرت منبعا للضوء تجسيدا، تخطو بضعة خطوات لتلاحظ أن تركيبة الماء التي جعلتك تبتسم أكثر تعقيدا، تكسر في جزء ثانية ذلك الماضي، وتعيد لك منابع الفرح تفنيدا، تفتح ذراعيك لنسيم الورد عند هطول المياه بعد فقدان الحبيب يسلم ألما شديدا، لكن التفكير في اللحظة القادمة لم يعد تقليدا، تنتهي قطرات المطر وتنزلق على جبين الحاشق تصحبها دمعة أو أسلوبا عنيدا، تتفتح الورود بنسيمها وتعطي أملا جديدا للعشاق وللفلاحين عيشا رغيدا، إنه سحر المطر حين يلبسك، إنه سحر الحب حين يلبسك، فلا تكن جليدا، كن كالماء إن مررت على السوء نظفته، وإن مررت على الورد فتحته جيدا. السلام على رسول الله، ولله الحمد على نعمته، فادعوا أيها الحاشق عند نزول المطر فإن الله يستجيبها وهو على ذلك قدير. المؤلف ياسين مرم، الملقب بياسين كيجي.